السلام عليكم شيخ لابد تشرحون هذه الأكلة للشيخ شمائل، ما هذه الأكلة وماذا في الوسط هذا ماذا يوجد؟ ما شاء الله. فضل عائشة على سائر النساء كفضل الثريد على سائر الطعام. ما شاء الله. هذا يسمى ثريد. هذا هو الثريد. اي الذي ذكر في الحديث. ما شاء الله ما شاء الله. هذا الثريد وفي الوسط هو المرق. ما حطيت شيء من الشيخ مبتسم ذهب. نعم. أقول الشيخ مبتسم ما شاء الله. تبسمك في وجه أخيك صدقة. يا مرحبا. أنت محبوب جدا في الخليج وفي السعودية. اي نعم. اي نعم. سبحان الله، لابد أن نشكر جود أختر الذي عرفنا بك. هذا الملحد عرفنا بك يا شيخ. الله يسعدك ويبارك فيك. الحمد لله الحمد لله.